السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نروح نسوي لكم vlog، ناكل حمص، نروح مع بابا على الشغل، والساعة 9:30 تقريبا. ولا تنسوا تدعمونا ب like واشتراك وصلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويلا نبلش. يلا. راح نعبر لان هسه السيارات جاي تمر من ال traffic. تقريبا فرغ. شلون مروان؟ تقريبا فرغ. يلا راح نعبر. يلا. بس ما نسمع من. يلا اشر لك يا مروان. يلا شباب اصعدوا كذا. افتح الباب بس. يلا ممنون عمور. وصلنا هالمكان. ناس شباب، هاي الصناعة، ومنها حي النور ومنها باب شمس. اها، وذاك ابو الحمص عبور الشارع. تمام، يلا هذا هسه انتم اكيد جوعانين ومتحمسين، بس تريدون تصلون ابو الحمص. على كيفكم، خليه يفرغ الشارع وبعدين. وصلنا. السلام عليكم. شلونك أبو؟ غير، يلا قم نروح يلا. صب لنا اثنين للشباب يرحم والديك. قم نروح يلا. لا لا. يا حق. مروان. شباب، لازم تحطون توب لان اخر شيء. بس مو تكون شباب. اسفنجة وينها؟ اثنين اثنين. وليد، وين اسفنجة ابويا؟ يلا اوس. لا، انا متريق والله، بس الشباب يريدون اي اصورهم. مو جاي اصور هسه، راح اصورها كامل. مروان قناة على اليوتيوب عنده. يمكن اي يجي يصور. إيه، اكو ناس عندها قنوات، اكو ناس عندها صفحات مشهورة، يعني شعبي، مكان شعبي يجي بيه تفاعل يعني. طعم، شلون الطعم؟ في والله. خيالي. ثاني. هذا حجي. اللبلبي والقول. يابا لبلوب يقوي القلوب. لبلوب يقوي القلوب، فد شي والله. عاشت ايدك والله. الف عافيه. يلا اكلوا وبعدين نرجع. الفجر نفتح يوميا. الساعة ايش قد؟ الساعة 5. الساعة 5 الفجر يفتح يوميا. صناعته الايسر. اخويا صورني صورني. شو طبعا، شلون؟ ارنب ارنب. يلا. لا لا، ان شاء الله صلوات على محمد، لبلبي full مواصفات. اخويا. على العقال ماله ما طلع لي العظم ماله بس. على عاشت إيدك قول لك. والله. والله طلع. ما شاء الله. والله. يذوب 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 القول كله، شرط اذا ما عصب ما ياكل. طبعا شباب، بعد ما خلصنا ريوق وطعم كان خيالي، وصلنا الشغل. لا تنسونا ب like واشتراك.